الحمد لله وله الحمد كله، بارك الله في علمه وحياته ويوفقه لمزيد من الاجتهاد. أيها الإخوة، إنني أود أن أدير برنامج الحفل بدون تمهيد وتطويل، ولدينا فهارس الطلاب المترشحين طويلة، وأنا أسعى كل السعي أن أتيح الفرصة لكل مترشح. أصدقائي المتغردين بين أحضان العلم والمعرفة، إنكم على علم تام أن ينابيع الأديان كلها قد نضبت ومدادها قد نفد، لا رسالة لها ولا دعوة، وبقيت على ظهر الأرض كجثة باردة لا حراك بها. وأما مداد الإسلام لم ينفد وينابيعه لم تنضب، وهي جارية لا تزال تجري إلى أن تقوم الساعة. ورسالة الإسلام حية خالدة تصلح أن تسد مقتضيات العالم المتغير، وليس اليوم دين سوى دين الإسلام على وجه الأرض يكون مقبولا عند الله. وقال تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. لقد قام الإسلام بواجب الدعوة والرسالة والهداية الكاملة لكل إنسان، وعالج عقولهم المريضة علاجا صحيحا، وغير مجرى النفسانية إلى الفطرة السليمة، وأخرج الناس من ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن أدران الشرك إلى نفاسة التوحيد، ومن عبادة المخلوق إلى عبادة الخالق. وأكد لهم أن علاقة العبد بربه علاقة وتيدة يستوي جميع الخلق في النسبة إليه، لا يتفاوتون إلا فيما فضل به بعضهم على بعض من علم أو فضيلة. فبالجملة أن الإسلام هو دين وحيد يضمن لسلام العالم الإنساني، فالفوز في دين الإسلام والسلام في العود إلى دين الرحمة والاعتناق به. ولذلك أنادي اسم الأخ معاوية الكلي أن يأتي المنصة ويلقي خطبته حول الموضوع دين الرحمة. معاوية الكلي. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا. أحمده سبحانه تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث بدين الرحمة، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه حاملي راية الدين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اليقين. رئيس الحفل المؤقر وأساتذة الأفاضل وإخوة الأعزة وحضرات الحكم، أريد اليوم بهذه المناسبة السارة الميمونة أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع دين الرحمة. أيها الحاضرون المكرمون، كانت العرب قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم متناحرين ومتحاربين، وكانوا منقسمين بين القبائل والشعوب، تشتعل فيهم نيران الحرب لأمر تافه تستمر إلى سنين طوال، يأكلون الميتة ويئدون البنات، يعبدون الأصنام والأوثان التي ينحتونها بأيديهم ويسجدون لها، ويقدمون لها التضحيات والقرابين من الإبل والغنم ومما يحبون من أموالهم. وقد بلغوا من سخافة العقل حدا صنعوا فيه أصنامهم من الحلوى ثم عبدوها، فلما جاعوا أكلوها، وبلغوا من تزعزع الأخلاق وهنا قتلوا فيه بناتهم تخلصا من عار حياتهن أو خروجا من نفقات معيشتهن، وبلغ الفحش منهم مبلغا لم يعد معه للعفاف قيمة. أيها المستمعون الكرام،
بالجملة كانت الأمة العربية في غلال وسفاهة، وكانت أرض العرب كلها مملوءة من عبادة الأوثان وأخبار الكهان وطاعة المخلوق في الكفر بالخالق وسفك الدماء المحرمة وقطيعة الأرحام، لا يعرفون آخرة ولا معادا. وكذلك كان شأن الذين يقتنون في البلاد الأخرى، لا صلة لهم بالأديان السماوية والكتب الإلهية التي أنزلها الله تعالى على رسله، وكانت الكتب السماوية قد تحرفت وتمسخت، والأديان كلها قد تبدلت وتغيرت وتشكلت بصورة يكاد أن لا يعرفها القائد الأول، وكانت نظم الحكومات متشتتة غير مرتبة، ورجالها يفعلون ما يشاءون، لا يميزون بين الحلال والحرام والحق والباطل والصدق والكذب والعدل والجور. فبهذه العوامل السياسية كانوا يواجهون الصعاب والأزمات المتنوعة، ويعانون المصائب والمشاكل المختلفة في حياتهم الاجتماعية والفردية. لم يكن فيهم أحد من يقودهم ويصلح نظرياتهم الفاسدة ويسدد أفكارهم المعوجة ويخرجهم من الظلمات إلى النور ومن الضيق إلى السعة ويهديهم إلى سواء السبيل وإلى صراط مستقيم. فبعث الله فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، وإن كانوا من قبل لفي غلال مبين. وأنزل معه الكتاب ليخرجهم من الظلمات إلى النور، فهداهم الرسول إلى الحق صلوات الله وسلامه عليه، وهداهم إلى سواء السبيل. وقد كانوا من قبل في ظلمات بعضها فوق بعض، قال الله تعالى: وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها ووضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وذلك من فضل الله على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. أيها الإخوة في الله، إن فلاح العالم في دين الإسلام وصلاح المجتمع البشري في اتباع أحكام الله عز وجل، وإن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، وإن هذا الدين يضمن لسلام العالم إنساني، وإن هذا الدين يخرج الناس من عبادة الناس إلى عبادة الله، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة. ولكن الناس في غلالات يعمهون ولا يهتدون إلى الحق، والحق أمامهم، وإن ما جاء به الرسول معهم، وإن الكتاب الذي أنزل على الرسول بين أيديهم، ولكنهم في شك منه، بل هم في عتاد وسفاهة، فهم في حاجة شديدة إلى دين الرحمة. أيها الحاضرون في الحفلة، إن أردنا الخروج من الذل والهوان إلى العز والكرامة، ومن الاستكانة والاجتهاد إلى السعادة والنجابة، ومن عبادة الأوهام إلى عبادة الرحمن وحده، إذن لا بد لنا أن نرجع إلى دين الرحمة ونعتصم بحبله المتين ونتمسك به ونعض عليها بالنواجذ. أخيرا أدعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا الاعتصام بحبل القرآن والاعتناق بدين الرحمة وأداء حقوقه حق أدائه. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوة.